التطرف العنيف هو تقريبا المصطلح المعتمد من قبل الجهات الدولية وبالأخص الأمم المتحدة، واللي ظهر منذ فترة لا بأس بها، يعني ممكن حتى من عقدين من الزمن أو أكثر. ويقصد به أساسا الأفكار والحركات بشكل أساسي التي تعتمد تطرف مسلح. مسألة التطرف العنيف مسألة على غاية من الأهمية مجتمعيا على الأقل، لأنها فيما تعنيه هي نوع من الاعتداء على المواطنين، واعتداء طبعا فيه الكثير من الكره، فيه الكثير من النقمة، وهو في كثير من الأحيان منظم ضمن شبكات ضمن مقاولات. لما نقولوا إرهاب، ما معنى الإرهاب؟ ما هو الهدف الأساسي للإرهاب؟ الإرهاب يطمح للقضاء على الدولة عبر استعمال المواطن في عمليات إجرامية إرهابية، وبالتالي المواطن هو الحلقة التي يركز عليها الإرهاب. ومن هنا تأتي يعني النظرة في الوقاية من الإرهاب دور المواطن، ومن هنا تأتي عملية الوقاية، لأن التصدي للإرهاب هو مسؤولية الدولة، أما الوقاية فهناك يعني عمل كبير للمواطن والمجتمع المدني. مريت برشا مراحل في حياتي اللي عايش تجربة الواحد يفهم برشا حاجات من الدنيا. ما نجمش نقول لك معناها بسطاء، فقر معناها نعيشوا فقر معناها من عائلة معوزة معناها شيء، بابا ما يخدمش، الوالدة كيف بطال، توقفت عام وشهر، ما شديتش قبل الحبس وما نعرفش الحبس. من سين ما قبلتيش البلاصة هذيك يعني. في أول ليلة فكرت حتى في الانتحار. كي دخلت للشومبر هذه نتاع السجن نتاع الكيف، عرض معنا كل لقيت معنا كي شفت كل شومبر فيها 3-4 عناصر متشدين. ولا يقول فرحت معنا في بالي معناها الناس ما في باليش اللي هما معناها تكفيريين ولا. سالوني على حياتي معناها اش كنت تعمل وين كنت، حكيت لهم راني معدي الميليتير ومعناها حامل سلاح، زاد فرحوا بيا معناها فهمت. قالوا لي انت معناها لازمك مادام تحمل السلاح لازمك تقاتل ولازمك تجي. هو الحبس ايش يعمل بالضبط؟ 4 حيوط يعملوا الفراغ الفيد، وزيد المعاملات القوانين السيئه، ما نقولوش القوانين الظالمه والجيره زيد تعمل النقمه في القلب، هذه يزيد يستغلوها للاقناع، وهما عندهم طريقه نتاع اقناع معناها نقولوا كاين سحر بالضبط. حتى البر يسكر ويسرق ويعمل كي يدخل الحبس يرجع يصلي معناها، يطلب ربي باش يخفف عليه معناها، يتفكر ربي في الحكايه هذيك. أول ما تعرفنا عليهم وإحنا في الحومة، مدوا أفكارهم تقول اللي هم على أساس ربما عمل عقابي، ربما معناها قاعدين يطالبوا بحقوق وكل شيء. يركزوا على الشباب اللي ربما اللي ماهوش واعي أو ما عندوش فكرة، يقنعوهم جملة من الأفكار. كانوا يستشهدوا بحديث الرسول مبتورة، ما يجيبوهاش كاملة، يجيبوا منها الجزء اللي يخدم مصلحتهم، يبدوا يبثوا في أفكارهم السامة. الأشياء اللي كانوا يطلبوها من أي شخص عادة هو محاولة استمالته بدرجة أولى، ثانيا أنه يقتنع بالأفكار متاعهم ويخرج معاهم معناها ويجندوا تجنيد كلي، وبعد تبث هكا الأفكار هذيك لدى شريحة أخرى باش تستدرج الناس هذوك. ما كنتش مثلا مش كما الناس الكل، مثل الفكر المعروف اللي هي ناس كلها مثلا فقيره، هذاك علاش مثلا مشي مع جماعه من الجماعات، والا هو مثلا عنده مشاكل عائليه، والا امه واباه مطلقين، والا تعرض للعنف. لا، انا من عائله معناها متوسطه، ممكن خير من المتوسطه، الحمد لله معناها لاباس علينا، ميسورين لاباس معناها. ما فماش كل انسان كان جاي قال لك هيا معانا، لا، انا اللي مشيت وقعدت. كل ممنوع مرغوب، يعني حاجه وقتها كانت جديده، حاجه ما فماش كيما الموضه مثلا، حاجه تجي جديده الناس الكل تمشي تجربها، الناس تلوج على الباز. فولد حتى العباد اللي ما تصليش فتره ما
فولوا غادي يلبسوا معناها يلبس قميص هيك معناها حاسه زي ستيل ولا هيك، ولا السروال العربي مفخفخ شوي. حبيت نجرب. المجازر التي وقعت والإجرام الذي ارتكبته الجماعات المتطرفة والتأويل الخاطئة للنص الديني جعلني أقوم بوقفة تأمل من أجل مراجعة أفكار هذه التي كانت دائما تدعو إلى التطرف فقط، لا تدعو يعني مثال إلى الحوار. يعني النص الديني أصلا القرآن الكريم الله سبحانه وتعالى حاور إبليس، فلماذا يعني الإنسان لا يحاور الإنسان؟ هذا الأمر لم أجده عند الجماعات الجهادية التي كانت لا ترى إلا مسألة الجهاد والقتال إلى غير ذلك. نحب نوصل الميساج معناها على مسؤوليتي الخاصة، معناها اللي راه فرق كبير ما بين الإسلام وبين الجماعات هذه، فهمت؟ فرق كبير. نلقى عباد معناها تعمل اللحية والسنة وتصلي وتقوم بفروضها الدينية، وهم اللي وجهوني وهم اللي قنعوني اللي العباد هذه راهم خوارج يسمون الخوارج وراهم لا صلة لهم بالإسلام. حرب الإرهاب راه مش سلاح وأمن وجيش، لا، راه يفكر حرب الإرهاب. وزاد حتى الدين السمح راه عنده دخل كبير. الدين راه ماهوش بالسيف، حتى في القرآن لكم دينكم ولي ديني. إذا كان إنسان باش تدعو الإسلام باش تدعو بالتي هي أحسن. Extrême, en fait, l'extrémisme qui m'intéresse, je le définirais tout simplement comme ça, c'est le fanatisme, c'est adhérer radicalement à des idées radicales. Dans le fond, nous sommes tous des radicaux, c'est-à-dire que nous adhérons tous radicalement à certaines idées, et tant mieux d'ailleurs, en l'occurrence pour la République, tant mieux pour la vie démocratique. Par exemple, je condamne, et je pense que tout le monde parmi vos auditeurs condamneront comme moi, par exemple l'esclavage, inconditionnellement, donc j'adhère radicalement à cette idée, ce qui n'a pas toujours été le cas dans l'histoire des idées, puisque même Aristote pensait que condamner l'esclavage, mais qu'il y avait des intérêts économiques. Aujourd'hui, ce serait totalement inaudible de défendre l'esclavage au prétexte d'intérêts économiques, et fort heureusement. الرابط بين التطرف والتطرف العنيف بكل تأكيد هناك علاقة سببية أو تكاد تكون سببية بمعنى المقدمة والنتيجة. هناك أشكال من التطرف قد تكون ذاتية من نوع مثلا الإيمان أو المجموعات التي تؤمن بالصحون الطائرة، المجموعات التي لها يعني تصورات قد تكون غريبة ولكنها لا تؤذي الآخرين. ولكن أيضا هناك الأشكال التطرف غير الذاتية أي الجماعية، ونأخذ مثال على ذلك مجموعات الإلتراس في المجموعات الرياضية أو الفرق الرياضية أو بعض مجموعات الراب وما إلى ذلك. وطبعا هناك التطرف الجماعي الذي يستهدف الآخرين، وهذا هو التطرف الجماعي العنيف. ومن الملاحظ بأن التطرف الجماعي من هذا الصنف الثاني غالبا ما يتحول بشكل تدريجي إلى تطور نمشي في كل ورد طويل وفي الحلق فما مرارة غمة وغصة في العينين. خرج اليوم عندي زيارة نهار الباروار اللي قابل فيه الدار. أمي وخويا قدامي يفصل بيني وبينهم بالنار. نسألهم على بابا واختي وشكون اللي بعث السلام، شكون اللي جا للدار وحب يعاون حتى بالكلام. تو عندي شهر ونهار ما زلت هوني باش نترنخ، عم من عمري باش يتفسخ. جرى التحليل مسخ حاكم التحقيق والقاضي حبوا يقطعوا لنا روسنا. المحامين ما يحبوناش اما باز يحبوا فلوس، حطونا في بلاصه وين تحت فيها القدر والخالي يسموا الخص والبيبان عليك تتسكر. باش نحكي من تجربه يعني شويه تجربه حقيقيه
وعشت انا لاصحابي شفتهم كيفاش صار لهم ريكروتمون سور انترنت ولا سور لي ريزو سوسيو. دونك اول حاجه هم يعتمدوا عليها انا انفلونسور، حد اللي عنده برشا دي فان بوتيتر ولا عنده برشا عباد ان ليدر نتاع مجموعه معينه. دونك من هوني يصير لو ريكروتمون كيفاش يصير وقت اللي يحط لي ستاتيو ولا التصويره نتاعو ولا اي حاجه يبروفوكي بها من يعني من لي زانتيراكسيون تاع العباد هذوما في لي ريزو سوسيو، يبدا يصير عمليه الاستقطاب من الاول اون بوبليك، يعني يحط ان ستاتيو بوبليك، العباد نجم تبارطاجي نجم تكومونتي نجم تلايكي. من بعد يتعدى ليتاب اللي بعدها اللي هي يتعدى اون بريفي او ميساج بريفي، يعرف ديتيكسيون من الاول اللي هذاك الى معناتها كيفاش نفسروها بالعربي بوتونسيالمون معناتها ساهل باش يصير ريكروتمون. دونك يتعدى باس على لاكسيون اللي بعدها اللي هي يتعدى معاهم ميساج بريفي، وغادي يصير الدمج اكثر وغادي يصير الريكروتمون الصحيح. وين لازم يصير الخطاب البديل؟ جوستومون تعريف هذوما المعاجم اللي نستعملوا فيهم. مثال كلمه طاغوت اللي هي عندها تفسير اخر، فسروا لهم حاجه واش راهو لازم راهو هكا وهكا وهكا، هم لي كريتير نتاعهم. الخطاب البديل هو توضيح ديجا المعاجم هذوما، اش معناتها كي تقول خوارج، اش معناتها كي تقول السنه ولا شنو الشيعه والسنه، ويبداو ياكلوا في بعضهم ماكله. دونك اللي نشوفوا انا هو الخطاب يعني تعطي تسمي الحاجات بمسماها، تعطيهم المفهوم الصحيح وتدخل المفهوم الاخر اللي يبعد على العنف ويبعد على هذه الكراهيه. احنا عندنا في تونس مثال حلو ياسر، فهمتني، يقول قبل ما تقع الفاس في الراس، بمعنى ان ظاهره التورط في الارهاب هي لها مقدمات ولها اسباب، وبالتالي لا يمكن معالجتها الا اذا رجعنا الى الاسباب والعوامل العميقه التي ادت الى او تؤدي الى انحراف في المستوى الفكري، في المستوى السلوكي، في المستوى الاجتماعي، وفي المستوى الولاء. وهذاك علاش يعني لا يمكن ان تنجح اي استراتيجيه او خطه لمواجهه هذه الظاهره المعقده والخطيره الا بجهد يبذل لحمايه العشرات بل الالاف من شبابنا سواء في تونس او خارج تونس من امكانيه الوقوع في هذا الاخطبوط الخطير. ثم الان في تونس استراتيجيه وطنيه لمكافحه الارهاب تم الامضاء عليها من طرف مجلس الامن القومي ورئاسه الجمهوريه في اكتوبر الماضي. وهذه الاستراتيجيه تضم 4 مجالات اساسيه: الحمايه، الوقايه، التتبع والرد. المساله الثانيه مساله الوقايه، مساله مهمه جدا لانه تتجاوز المقاربه الامنيه الى ما يمكن ان نسميه بالمقاربه الشامله، بمعنى انه لابد ان ننظر الى اهم الاسباب التي تجعل من الشخص او من الشاب شابا متطرفا عنيفا، ما هي دوافعه في ذلك. اذا الى جانب الاسباب هناك الدوافع، ولكن كيف نقضي على هذه الظاهره؟ بان اولا، وهذا هو المهم في اعتقادي، هو ان نقص الطريق او نقطع الطريق امام شباب ممكن ان يكون شئنا ضحيه لعمليه الاستقطاب وضحيه للشبكات الارهابيه. مساله الوقايه في مكافحه الارهاب هي عنصر هام جدا، نظرا وان الوقايه هي احد عناصر الاستراتيجيه الوطنيه لمكافحه الارهاب. والوقايه تتمثل اساسا في منع الشباب من ان ينخرط في هذه الافكار المتطرفه وان تؤول به المآلات الى اعمال العنف والى الارهاب. اذا الوقايه هي عمل استباقي اولي هام يمكن التركيز عليه في اكثر من مكان، وخاصه هي على المستوى الفكري. هي مساله فكريه لان التطرف بالاساس هو فكر، ولذلك لابد من تحصين الشباب بالمعارف الصحيحه حول الدين، وخاصه باعطائه اهم مكونات الهويه، لانه لابد ان يكون له انتماء، لابد ان يحس بمواطنته،
لابد أن يكون له أمل في الحياة، لابد أن يكون مؤمن بانتمائه لهذا الوطن لكي نقطع الطريق أمام المجموعات المتطرفة الإرهابية التي تعطيه مشروع وتعطيه المال وتعطيه هوية. مشروع التشبيك على الصعيد الوطني بين المنظمات والجهات والأطراف لكي نفعل السياسة الوطنية للوقاية والمواجهة للتطرف والإرهاب. أعتقد أن مبادرة المركز مبادرة في مكانها في محلها جاي في الوقت المناسب. هناك فعلا حاجة لتجميع كافة القوى لكي تمثل صف واحد مع أيضا الجهات الحكومية المعنية، مع أيضا الجهات الوطنية الكبرى، لكي نتمكن فعلا من مواجهة هذا الآثام للفكر المتطرف اللي تبين عنده إمكانات قوية وممكن تكون هائلة، اللي هو عنده امتدادات إقليمية ودولية وبالتالي ظاهرة قوية. شبكة كفاء تأتي في هذا الإطار، إطار الوقاية أيضا، لأنه شبكة كفاء كشبكة مدنية أولا هي تدخل ضمن ما يمكن نسميه بالخطاب البيئي. نعلم جميعا أن الشبكات الإرهابية تعتمد بشكل أساسي على الشبكات التواصل الاجتماعي في الإقناع، في الاستقطاب، في التأثير، في الترغيب إلى غير ذلك، في إعطاء خطاب معين. وهذا الخطاب يمكن أن يستهوي بالفيديوهات والصور يستهوي مجموعة من الشباب. فلا بد أن يكون عندنا في شبكة كفاء ما يناسب هذا الخطاب. أنا أعتبر بأن الآن هذه الشبكة شبكة كفاء الآن تسير بخطى في تقديري جيدة، لأنها تعتمد على المنهجية العلمية، تعتمد على التحليل الموضوعي، تعتمد على نظرة ذكية ولكن أيضا قائمة هذه النظرة على نوع من منهج المقارنة مع تجارب أخرى تحصل في الغرب أو في بلدان عربية أخرى والإسلامية. وبالتالي هذه الشبكة تحاول أن تكون مختلفة عن غيرها سواء في أسلوب عملها أو في النتائج التي تسعى إلى تحقيقها. هي شبكة للوقاية، شبكة لتأطير منهجي لإنقاذ ما يمكن إنقاذه في هذه المرحلة، وهي ليست شبكة للمواجهة الميدانية، لأن هذه المواجهة الميدانية لها وسائل أخرى ولها تجهيزات أخرى، وفي أهمها أو من أهمها أجهزة الدولة. شبكة كفاءة أعتقد هي شبكة واحدة، شبكة ستضم العديد من الجمعيات التي تشتغل على حقوق الإنسان وعلى تصدي ظاهرة الإرهاب وظواهر الفساد. إذا هي شبكة تريد أن تعمل مساعدة لمجهود الدولة والحكومات التي تتوالى لإرساء الجمهورية الثانية في كل الأبعاد. وبالتالي أعتقد أن هذا التشبيك متى أخذ مكانه ومتى أصبح له من القوة يمكن أن يكون قوة ضغط، قوة اقتراح، وقوة استنباط لمقاربات من شأنها أن تعطي إضافة كبيرة لأصحاب القرار لكي يكونوا على الدرب الصحيح في إدارة المرحلة الحساسة التي تمر بها البلاد. شبكة كفاء لها حلم كبير يتمثل في مناصرة كافة الجمعيات لهذه الآفة الكبيرة في خصوص الإرهاب. لماذا؟ لأن الوحدة تولد القوة. لنا مجتمع مدني ناشط في عدة مجالات. نحن في حاجة إلى التشبيك، لأن هذا التشبيك الذي ستقوم به كفاء ستمكن كافة المتدخلين من المجتمع المدني من الاستفادة والاستثمار في كل شيء إيجابي لدى هذه الجمعيات، حتى تكون لنا رؤية واضحة في خصوص الوقاية، وكل جمعية لها إضافة ولبنة، وعندما نتجمع معا نكون قوة دافعة وقاطرة إلى الأمام